السلام عليكم زبائننا الكرام، تحياتي للجميع. طبعا وجيتكم بعرض خاص جديد. توفرت ابر جهاز ال hook، طبعا الملمومة. توفرت الأحجام رقم 1، توفر رقم 3 ورقم 5 ورقم 7. العرض اليوم ويانا، تعرفون انتم الباكيت يجي بيه 20 قطعة، 20 قطعة، كل شريط بيه 5 قطع. العرض اليوم 20 قطعة 13,000. تحياتي لكم، سمير ابو فاطمة كوزمتك، عيون الصبا، بغداد الشعلة، سوق النصر، مقابل سنتر ماريا الازياء العرائس، داخل فرع امير الخياط. اذكركم برقم التليفون اللي حاب يتواصل عليه: 077 2561 3888. المطلوب منكم وما راح يكلفكم شيء like للمنشور، أكون ممنون. في أمان الله وحفظه.